شوفوا لي زيزا واش صرالها يا خوتي. زيزا على بالكم باللي كانت فات عليها، جازت عليها طفله صغيرة باستها، لكن صرات الكارثة اللي خلات زيزا تقول كون غير ما قربت لها، كون غير ما بستها. شوفوا مع الفيديو. وتبوسيها، ما تقيسينيش بنتي، ما تقيسينيش بنتي. قلت لها مدام بستها برك شبيك، ما تقيسينيش بنتي. وبعد تجبد في راجلها، شبيك اختي غير. باش نحكيو في الموضوع، انا ما نلومش الام اللي خافت على بنتها، لانه الوقت صعيب بزاف، يعني ما تقدرش تحكم يا خوتي، تخاف الناس الشر غطاو على ناس الخير يا خوتي، على بها ما نقدرش نلوم على الانسان هذيك، كما ما نلومش على زيزا. يعني زيزا مسكينه بحسن النية عجبتها طفله صغيرة قالت نروح نبوسها، يعني بدون اي نيه سيئه. وكذلك الام الاخرى قالت لك l'essentiel ما نعرف قرات الشر في زيزا ما ارتحت لهاش، على باليش يا خوتي. l'essentiel ما نقدروش نحكموا يا خوتي، ما نقدروا لا نحكموا على هذيك لا على هذه. وهذا كذلك باش نوصيكم من هذا المنبر، كذلك حاب نوصيكم ونوصل لكم رسالة، وتكون اللي صرا مع عزيزة حاب ويكون عبرة لكم. بعدوا شوية على النية هذيك، النية بزاف يا خوتي، غير بعدوا عليها، لأنه المجتمع صاي ولا صعيب بزاف يا خوتي. ناس الشر غطاو على ناس الخير كما قلنا، وخلاو انه المجتمع يكمل بالتوسويس ويكملها موسوس. الله غالب يا خوتي، الوقت اللي وصلنا له وقت ما يرحمش، وقت صح ما يرحمش. على بها ما تلوموش يا خوتي، والله ما تلوموا. وزيزة عندها الحق لانها نية، وكانت normalement من المفروض عجبتها تاخذ الاذن من الوالدة تاعها وتقولها معليش نبوسها. وكذلك الوالدة هذيك عندها الحق يا خوتي، بنتها يا خوتي تلقاها ممكن عندها غير الطفلة هذه تعبت عليها ودارت ودارت ودارت، وناس الشر خلوها ما دير لا من حتى في واحد. خير عباك شغل شوكاتني. معليش بالك غلط اللي بستها بلا ما سقسيتي معاها، معليش. ايوه هذه هي اللي قلتها لك، بالك غلطتي يا زيزة وما سقسيتيش يماك. من المفروض انك تسقسي يماها، تقولي لها تاخذي الاذن منها اذا تبوسيها ولا لا. لا هيا كملوا. صح والله غرنيتي كيش الطفلة مسكينه مريضه بستها، والله ربي شاهد عليا، ياك ربي شاهد على نيتي، طفله ملايكة. نادت وناد تجبد واش غير مني راجلك اش داير. خلينا درك نحكيو من جانب انها غارت على بنتها وخافت على بنتها، يعني خلينا ما نحكيوش في المراة درك. المراة خافت على بنتها يا زيزة، تبغى باش تحكي في راجلها دبر راسها، ما تتبعيش les commentaires بزاف، لانه الكومنتات تاع فتنة نعرف ما يتلقوا والو، ما يتلقوا والو يا خوتي. المهم هنا نصل نهاية الفيديو، اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة، قناة تقرعيش يا خوتي، رانا جايبينها غير تقرعيش، ربي يهدي ويغفر. هذا ما كان، السلام عليكم.